Yo guys, j'espère que vous allez bien. Moi je vais très très bien الحمد لله. اليوم رجعت لكم في gameplay جديد مع House Flipper. كما قلت لكم المرة اللي فاتت، هاد الدار شريتها جديدة، درت الكوزينة، خدمنا هاد ال hall خليته خاوي وبنت لنا الدار منا. donc اليوم واش راح ندير؟ رايح نخدم هاد البيرو كما قلت لكم، وهاد البيرو ان شاء الله رايح نديرو فيه setup gaming، ان شاء الله تكون غرفة الاحلام عن قريب. donc les couleurs اللي خيرتهم كنت نشوف نسيتهم في les murs كاع. donc décidé ت ندير vanille clair مع ال noir، تجي شابة بزاف، même يتماريا وغاية مع بعضهم بعض. نزيدو زوج تاع vanille clair. الاولى عشان ندير نشري الباب نخرج من الطريق، نشرو ال porte. والله ما على بالي واش ندير، تاع زداج هاكا خير، oui تبقى خير. كيما هكذا même يتحل من برا وكاع باش l'espace الداخل يبقى خاوي. ندخلو نبلعو الباب، let's go. نبداو نبنترو الدار. واش راح ندير؟ هادو زوج حيطان، هذا وهذا الحيط الثاني رايح نديرهم بال noir باش هذا يبقى مع الباب تاني تاعنا noir، وهادو زوج حيطان لي en face ليهم نديرهم كيما هكذا بال marron، هذا تاني هكا vanille clair قصدي، désolé. ونشوفوا la fin تاعها كيفاش غنكونو كملنا مع البنتوره. ça y est c'est bon، يا درا واش رايكم؟ mais le sol والله ما على بالي نخليه كيما هكا ولا نبدله، نشوفو تاع الارض كاين. bon هادو tapis خلينا منهم، حنا نشوفو هنايا carrelage، لا carrelage خلينا منها. شوفو les moquettes، c'est هادي شغل بانت لي معيوفة شوية والله اعلم. هي معيوفة ماشي شابة، لو كان تكون كاينة موكات هكا رايحة لل noir تجي شابة. c'est شو هادي باش كيما هكا زعما. let's go، كش حاجة من بعد نبدلوها. هكا بانت لي مليحة شوية، شغل جاية على حساب هاد الحيط، ماشي على حسابها، كاين شوية dégradation في la couleur mais quand même. نشرو دروك la table، نروحو عند mobilier bureau. هنايا هذا يجي شباب، هذا اللي داير خاطر شوية نحوس ال setup ندير فيه trois écrans، mais la couleur والله ما على بالي. خاطر كيما هكا مليحة. شو خليه كيما هكا، كي زعما يجي شباب، ولا نديرها في ال gris، خليها كيما هكا خلاص. نزيدو طابلة واحدة أخرى اللي هي هادي، بصح أنا درتها هاد la couleur gris oui هادي، mais كي نحطها والله ما على بالي. شوف c'est نديروها هاكا كيما هاكدا، تبان شوية طايحة صح معليش، هاديك شغل غادي ندير فيها ال console هنا، بصح console اللي غلاه TV هادي ما خممتلهاش، نجيبها منو. هي تركب كيما هاكا، كنت دايرها بالمقلوبة انا كيما هاكا c'est mieux. شو هذا ال PC نخلوه هنا. bon دروك نروحو لل matériel تاع ال gaming، ولا لا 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 قبل ما نروح لل matériel تاع ال gaming كاين surprise حاجة تعلمتها جديدة في هذا ال jeu، اللي هي تجو هنا عند كاميرا، تروحو هنا عند هذه الجاليري، تقدروا ديروا اي فوتو من تاوعكم، دير ajouter photo هنايا وتدخل في les dossiers اللي عندك انت في ال PC، وتقدر من تما تخير une photo وديرها. لا نصغروها شوية، خيرت هاد la photo تاعي photo profil. قلت نديرها كيما لا لا نطلعها شوية. يا هضره يا هضره، اي والله غير سيليما قوة. شنو نزيدو؟ خرجت غلطه. نروحو لل matériel تاع ال gaming، قلنا نشرو الاولى هاد l'écran الغالي كاع فيهم. نخلوه كيما هكا multicolore les lampes تاعه. شو هذا غادي نديره هنايا، وندير moniteur واحد اخر تاع streaming. هو راه شاعل شي، هذا ما يبيش روحه بلا شاعل، راكم شايفين يشعل غير منه. نزيدو moniteur واحد اخر spécial streaming، نديرو هذا. هذا دوك نقولكم علاه درته. شو الاولى نحطه هنا، ديرو كيما هكا. هذه هي العفسة اللي شابه فيه، généralement تاع صحاب streaming يديرو هاد العفسة. نحطوه هنايا، نزيد هذا نلزه هنا كيما هكا. لا لا ردها شوية ال rôle، ايه هكا جاش بال زعما. نزيدو كي نكملو مع la fin دوك تبان. دروكا نشرو clavier، ال clavier نخلوه تاني multicolore. Clavier ديرو هاكدا بصح هكاك شو راه في النص direct، معليش. ولا صبر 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 صبر، هذه تخرج. مكاش كيفاش تقرا زعما، هذه تخرج. ندير العسه تاع بكري هذيك تاع دير clavier تحتها تخرج تكتب به. على هني خرج هنا. خصنا tapis souris، tapis souris تاني كيف كيف نديرو هذا. ودركا تبقى لنا la souris، la souris gaming كاين هادي نديروها كيف كيف تاني les couleurs كاع كيما هكا. نشعلو هذا الضوء يا هضرة. الحاجة اللي شابة فيه هي ال RGB شغل الطبعة. دركا شنديرو اللي قلنا من هادو اللي يعزلو الصوت كيما تعرفوهم، mais les couleurs اللي نديرهم لو كان هادي نديرها noir وهادي gris كيما هكا زعما تجي شابة. شو نسيوها هي normalement تجي شابة زعما normalement. نزيدو حبة هنا، نزيدو حبة هنا كيما هكدا، نكملوها حتى لتحت. مش عارف لا تجي الشابة حتى لتحت ولا ما تجيش. نلصق في الحيط. هادي صاي صح نطيك نحطها كيما هكا normal كيما هكدا زعما جات شابة. بصح حنا تحتها تبقى معيوفة شو قاعدة la couleur هذيك الأولى ولا تعرف شو صاي صلاح عفستها. نزيدو هذاك الحيط تاني بنتروه ب noir، نخلي مورايا برك بهادي vanille clair اللي درتها قبيلة. نكتبو noir واش خرج لي direct منقدرش نحوس وراه كيفاش peinture هو التالي كاع normalement. Voilà رباني هادو دروك باش غادي نبدلهم غادي نغبن صح. زيد شوف هذا وين حكمته، اقعد هكا صافي c'est bon، اقعد هكذا. زيد هذا نوخر طابلو صاي بصح هادو اللي غادي نوخرهم وقاعد نعاود نستفهم تاني من جديد. نقلع هادي هكذا خير. اصبر شو صح نبندرو هادو دروك شبقاو لنا زوج حيطان برك. نبندرو هذا نزيدو هذا كيما هكا شغل ما متبان la couleur تاع تحتها وما تبانش معيوفه راكم شايفين. صاي c'est bon بدلتهم كامل. نعاود نرد الطابله بلاصتها كانت كيما هكذا. ça y est c'est bon c'est réglé. نبيعو هاد الهم. شنو نزيدو؟ لا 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 دقيقة نسيت هذا ال PC تاعي اللي ندير به l'émission لازم لي نحطه هنايا، نحطه كيما هكذا شوية مايل. شغل لا خاطر غادي تخدم ب deux écrans، تما هذا يقعد مايل كيما الكرسي غادي يجي هنايا. شبقى لي تاني ندخلو هنا ال casque، نسيته casque، نديرها bleu. OK كيما هكا خير. نزيد تاني شبقى لي نزيد bon خلينا منهم. microphone bien sûr نديرو setup تاع واحد streamer. microphone ما عرفتش وين نحطها على بالك، لو كان نديرها هنا هكذا خير. ما يوفى كيما هكا بانت لي مليحة هكا. oui هذيك بلاصة مشي تاع مايكروفون. نزيد شخصني صح كاين casque souris. والدي صح ما درتهش عليك رباني. اوني نخمم شنو نزيد، اوني نخمم. على normalement هادي بلاصتها. اي والله ما خمم رباني. كيما هكا c'est mieux. هذا نمشي لو كان لزه كيما هكا شتو كيولي يبان، تسمى obligé ليا نخليها هكا، خليهم مصيرهم ملاح. donc شنزيدو ال console. console دروك نقلي تلفزيون يكون صغير. نروحو équipement électrique نحوسو على moniteur يكون صغير ماشي كبير. هذا كبير بزاف. سيو هذا بالك هذا يجي على ال console. ورا ال console لقو هنايا. او شنو نسيت désolé، الكاميرا تاع الويب ما درتهاش. ويا بلاص مكاش على طابلة صغيرة شوية. 19 ندير سبوت نشريها. لزو هاد ال casque شو ما كاش كي لزاه ثاني. علاه جايك شغل ما تلصقش هنايا، ما فهمتش. نديرو فوق PC شغل كيما هكا باش تشوف في وجهك direct. لا نعيبو ال PC باطل، وهو العنصر الاساسي. اي بلاصة اللي حطيتها فيها تبان فيها معيوفه، مازال ما فهمتش انا. و قعد كيما هكا ça y est c'est bon en face لا بلاصتها. دروك شا كنا نزيدو ال console. ال console وراهم صح ال manette تاعها خلينا منها، نحوسو ال console العنصر الاساسي من بعد ال manette ساهله. وراه console نكتبهم ها voilà. هذا PS4 مش عارف كيف مسمينهم فيز ولا ما نعرفش. اي على هيك شغل ما تطيقش توقف ال console تاعك. معليش خلينا ما يهمش، خلو كيما هكا. نزيدو une manette، manette ها هي كي نديروها هكا blanc هادي تاع Xbox. وال console تاعنا معطينا PS4. معليش روح خبز برك كيما هكا. دروك الحاجة الوحيدة اللي ناقصتنا هي كرسي تاع gaming. قبيلة شتها ولا نديروه في ال gris. normalement في ال gris يجي شباب، gris ولا noir؟ لا ال gris يبقى هذوك. خليه كيما هكا، خليه بين ال console زعما ولا غير نديروه كيما هاك هاكا c'est mieux. oui ما عرفتش اذا كان نزيد كرسي واحد اخر هنا spécial لل console ولا لا. لا لا، غير كرسي واحد ويتنقل بيناتهم، ما خاطرش هذا ما يصير personne. شنو نزيدو؟ Normalement c'est bon. Oui، كملنا مع هذا. دروك شنو نزيدو؟ نزيدو تلفزيون suspendue، هذاك اللي يتعلق في الحيط. هذا لازمنا نحطوه في الوسط. بزاف صور اساسيين راني ننساهم، كيما les lampes ما درتهمش باش تبان لي المنظر كيفاش داير. Les lampes شنو نشري؟ نديرها lustre زعما يجي شباب. شو مزيان، بان لي بلي طايح بزاف. راتو شو طايح شوية هكا، توشي براسك قالك هكا راه يلاقي لك. لا لا عيان، نشرو حاجات اخرى. الاولى نشري les spots نوخرهم من الطريق خاطر هما اللي طولوا الدار بزاف. هكذا كحلتها ماما تجي هنا، معليش تكون نبدلها بلاصتها. حبة هنا، حبة هنا. هيا في خاطر هاد الوجه ديرو abonner. ها شنو نزيد؟ زيد واحد اخرى هنا، وقلت هذيك نسقمها كيما هكذا هكذا وهكذاك. صاي نزيد فوقيها، اروحي هنا. Ça y est c'est bon. نشوف نبدل هاد l'installation تاع الضو. وراهي ندير هادي ال moderne. يو على ماشي شعل تاني. ايش علي تاع برا وقيلا. ايوا هذا برا يخدم. كوغي خليت الاولى ولا لقطة على روحي. تسمى هذه تشعل، الاخرى ما تشعلش. Différentiel والله ما على بالي. ما حطيتهاش في بلاصة ثانية عشان بغيت نسيها. نديروها هنايا هاكا كيما هاكا، بدات تبان الدار شوية. لا لا سيليما شابة الله يبارك. شنو نزيدو؟ كنا نزيدو هنايا un canapé. وين نلقاهم les canapés؟ وقيلا هنايا ها هما راه les canapés. كاين بزاف تاع les modèles وشابين. تبان لي ندير كيما هاكا شغل كي تفرج les films وكاع، ماشي جاي تقعد مجمع ليق تكسلك فاهم كيما هاكا. بصح هذا كبير، لا هذا كبير بزاف. سمار كاش واحد اخر خصني شغل canapé غير تم سيو. هذا غالب محتم عليك تجمع. كيما هكا تبقاو قدام بزاف تلفزيون ولا normal. ايه الباب déjà يتحل على برا تما ما غاديش يغبني. Donc انا شنريكل شوف كيما هكا راهي مليحة. Oui دروك شنزيد؟ نزيد juste une petite table. الاخرين وين تلقاهم les tables؟ شو هادوك تاع التلفزيون ماشي هادو. ما خصنيش هادو. كتبو TV بالك يخرجوا. ها هما هذا اللي كنت نحوس عليها. هادي حبه كيما او تدي بزاف بلاص باني على تسمى مكاش كيفاش، خاطرش الكرسي ثاني كبير بزاف. Donc لو كان ردها هي ال rôle غادي تنغبن. حشاتها لي كيشتها كيما هكا بانت لي صغيرة، دورت هاك لقيتها مثلث. معليش محتم عليك يعود بلا طابلة، نديرو لها غير طابلة صغيرة وصاي. Les tables نشوف هنايا خصنا الطابلة الصغيرة كاع اللي كاين. تكون مستطيل، هذه ما تجيش. بصح حبة بزاج وكاع صغيرة بصح شابة. نشوفو هذه. كيما هكا. لا الزجاج خلوه toujours noir. رباني علاه بصح كاع راهم يجو كبار. En plus de ça الطابلة اللي قلك تزيد توخرها من لا رد هذيك الاولى تاع TV. هادي دوك الرجل ندبر راسي كيما هكا. هادي البلاصة راهي مضيقة حدها، معليش هاي والله صايب هكا راهي مليحة. نسيتو هاد الطابلة لزوها شوية comme ça c'est bon. طابلة نشوفو واش نديرو فيها دروك، كاش اكسسوار هكا. لا اصبر، شايلة هادي ساعة. شوف هادي la taille S. هادي ال S دايرة كيما هاك، لا غير شكل. نشوفو حاجات اخرى. قبيلة شفت حاجة تاع خفاش ولا مش عارف كيما كورونا. ها يلا ساعة تاع باتمان، قال باتمان كيما هكا. نشوف مليحة. شنو نزيدو تانيت؟ نزيد جيتارة ندير فيها كلشي noir انا. والله طيك تعلقها صاي صاي صاي، خلوها كيما هكا يا هضرة هكا صاي. راهي réglo. بقاتنا حق الاكسسوار نزيدوها انا فوق الطابلة هادي. اكسسوار les accessoires تبان لي ما نجيبهمش منو، لو كان نجيبهم منا تبقى لي خير. نديرو des baffles الاولى باش نديرو من هادو. Les baffles au moins يعمرو شوية الطابلة هكذا. شنو نزيدو؟ نزيدو démo bien sûr. الاولى ندير هادي، هاي déjà دات عرون تاع بلاص، نديرها في الوسط. ايوا ما نديرو لا démo لا والو، كيما هكذا خير. وي نزها شوية هكا. Normalement كلش راهو réglo. شنو نزيدو؟ نزيدو غير حاجة واحدة برك ما تنسوهاش. اي والله كيما هكا. نبدا نصغروها شوية. كيما هكا c'est réglo. لو كان نزيدو ديرو هادي تولي علامة. هيا يا جماعة رانا لحقنا la fin تاع الفيديو. كان هذا هو فيديو setup اللي درته في le game، هذا ال jeu اللي حبيت télécharger سموه House Flipper. اللي بغا يشريه يدير $15 normalement، 15 ولا 20. هيا يا جماعة كانت هذه la vidéo، انا لحقنا la fin. ما تنساوش abonner في la chaîne وتي سكيلز هوب ستيشن و j'aime في هذا الفيديو و partagez max and merci. Don't you give up.